هذا حق جوا خاص هنا برضو انا يجي واحد برا شغل مدخل هذا نفسه طريق मेरी जाना कुंडे के नीचे क्या है कुंडे के पीछे क्या है कुंडे के मेरा दिल हैरा ما في كلام جوا شغل لازم برا هذا قديم نفر مرة قديم ممكن مصري ممكن سوري مصري أنا بنشوف صور أيوة مصري شوف مليان أغراض جوا أيوة ما أخلي شغل جوا هذا خلاص روح ناخذ على الله مرة قديم نفر هذا مصريين لا يلصقوا في حاجة خلاص ما يطلع أنا إذا جديد أنا أشوف هذا نفر هذا يد حقي قصو هذا نفر موجود أنا إذا بعد ممكن شهر هذا قصو شجر الكلور दो